السلام عليكم. بور لي بيرسون اللي طلبوا مني طريقه ديال التسجيل في موقع وكاله التشغيل اولا لانابيك. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش ديروا التسجيل بيان سور في هذا الموقع هذا باش تقدروا من بعد تبوستيليو لي زوفر دومبلوا اللي كتحطوا في هذا الموقع ديال وكاله التشغيل. دونك اول حاجه غادي تمشيو لجوجل، غادي ديروا انسكريبسيون انابيك صافي. ملي غادي تكليكيو عليها غادي يعطيكم ان انسومبل ديال ليان او بيان ان انسومبل ديال المواقع، وغادي تدخلوا للموقع اللي فيه كريي يجيري مون اسباس انابيك. سي صا غادي نخلي لكم اللين بطبيعه الحال تحت هذا الفيديو بيان سور. الوغ غادي يعطيكم هذا الشكل هذا. غادي تدخلوا لاول لين اللي فيه كريي يجيري مون اسباس انابيك. ملي غادي تدخلوا لهذا الموقع غادي تلقاو هاد البلاصه هادي، غادي تلقاو بحال هاد الشكل هذا بيان سور. الا كنتو غادي تسجلوا بلا كارت ناسيونال ديالكم غادي ديروا سيان، غادي تسيليكسيونيو سيان. الا كنتو غادي تسجلوا بلا كارت سيجور غادي تسيليكسيونيو سيجور بيان سور بيان لا كارت سيجور. سي صا من بعد ما نسيليكسيونيو مثلا لا كارت ناسيونال غادي نكتبوا الرقم ديال لا كارت ناسيونال في هاد البلاصه هادي، غادي نديروا لا كونفيرماسيون ديال لا كارت ناسيونال سيتادي غادي نعاودوا نكتبوا نفس الرقم في هاد البلاصه. ابخي غادي نديروا واحد الكود مثلا. هنا عاوتاني غادي نديروا لا كونفيرماسيون ديال الكود ديالنا بطبيعه الحال. فوالا سي سا. من بعد هنا غادي نديروا لو نوم ديالنا مثلا اتبير سي سا. الوغ هنا غادي نديروا لو سكس، راكم عارفين يعني هادشي هذا ماسكولين مثلا. هنا غادي نشوازيو ولا غادي نختاروا لا سيتوياسيون فاميليال سيليباتير. لا دات دو نيسونس غادي تجيو مثلا لهاد البلاصه غادي تختاروا لا دات دو نيسونس ديالكم مثلا 98 ولا 97 ولا المهم سا ديبون. انا غادي نختاروا مثلا غير واحد التاريخ 13 6 98. لادريس غادي تكتبوا واحد لادريس سا ديبون مثلا واحد البولفار ولا المهم سا ديبون فين كتسكنوا نتوما الى اخره. هنا غادي تختاروا البروفانس ديالكم او بيان البروفانس الاقليم ديالكم سي سا، يعني الاقليم فين كتسكنوا او لاش تابع ديك الجامعه ديالكم او المقاطعه ديالكم هسا سويت. سوبوزون مثلا فاس اوكي. غادي تسناو شويه باش هاد البلاصه ديال الكومون دير لاكtualisation باش يعطيوكم لي كومون اللي تابعين الاقليم ديال فاس مدينه بيان سور. مثلا سيدي حرازم سي سا. الوغ نورمالمون خاصو يعطيكم هنا واحد البلاصه ديال لانابيك، يعني غادي تختاروا لانابيك اللي ديروا معاه لاتاشمون. نورمالمون غادي تختاروا ديال فاس صافي اللي كاينه في الاقليم ديالكم. اوكي هنا غادي ديروا الايميل ديالكم مثلا اتبير @gmail.com. اوكي سي سا. هنا غادي نعاودوا الايميل ديالنا لا كونفيرماسيون ديالو gmail.com. هنا تقدروا ديروا جي سي ام يعني رقم التليفون ديالكم 06 مثلا. اوكي الوغ 06 هذا غير مثال. الا عندكم دي زوتر نوميرو تليفون تقدروا تحطوه هنا، وهنا التليفون غادي تحطوا نفس الرقم اللي ديجا حطيتوه في واحد اولا شي رقم اخر سا ديبون على حساب شحال من تليفون عندكم اولا شحال يعني كتستعملوا ديال لي نيميرو دو تليفون. بالنسبه لا سيتوياسيون اكطويل الا كنتي افيك امبلوا غادي دير افيك امبلوا، كنتي سونز امبلوا غادي دير سونز امبلوا. بالنسبه للقضيه ديال الشوماج هنا تقدر تكوشيها تقدر بلاش سا ديبون. مثلا انت شومور من شهر 5 2020 مثلا صافي. الوغ بالنسبه للموبيليتي زعما الامكانيات ديال الحركه ديالك واش كتحرك لوكال محليا جهويا وطنيا ودوليا تقدر تكوشيهم كاملين. الا كانت عندك شي اعاقه غادي دير وي وغادي تسبيسياليزي لا ناتور ديال هاد الاعاقه هادي، واش افوغل واش موتور واش سور ميوت واش مونطال. سينون غادي دير نو بيان سور. هنا بالنسبه للبلاصه ديال لي فورماسيون غادي دير اش من ديبلوم عندك مثلا باك بلس 2 باك بلس 3 باك بلس 5 ainsi de suite مثلا ماستر. في لا سبيسياليتي غادي تختار واحد لا سبيسياليتي كونطابيليتي جيستيون ستاتستيك هذا غير مثال. هنا غادي تختار لوبسيون الا كاينه اوكي. هنا غادي تشوف ليتابليسمون فين قريتي، كاينين بزاف ديال لي زيتابليسمون هنا.
الوغ تقدر تحط بزاف ديال لي زيتابليسمون سوبوزون يونيفرسيتي سيدي محمد المهم فاس. الوغ غادي تختار عاوتاني هنا لا فاكولتي او بيان يعني شي مؤسسه تابعه لهاد اليونيفرسيتي هادي اللي اختاريتي اولا لهاد المؤسسه ديجا. دونك هنا لاني دوبطونسيون ديال الدبلوم ديالك امتى شديتي الدبلوم ديالك سوبوزون 2020. هنا دي كومونتير تقدر تزيد شي حاجه اللي كتموتيفي يعني اللي كتموتيفي بها راسك ولا شي حاجه اللي كتموتيفيك انت بحال واحد لا ليتر موتيفاسيون. مثلا جو سوي تيتولار ديال مثلا ماستر في ديبلو في الدومين كدا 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 يعني كنقدر انا ميتريزي هادي وهادي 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 انسي دو سويت. اوكي الوغ الا عندك دي زوتر ديبلوم تقدر دير اجوتي وغادي تزيد لي ديبلوم ديالك هنا بيان سور. بيان دونك بالنسبه للاكسبيريونس غادي دير هنا التاريخ ديال امتى بديتي الاكسبيريونس يعني بديتي ديك الخدمه اولا داك ستاج اولا سا ديبون. دونك غادي تختار الشهر مثلا سي سا. هنا لا دات دو فان سيتادير امتى ساليتي ديك الخدمه اولا ساليتي داك ستاج. اوكي سي سا. الا كنتي مازال كتستاجي تما ولا مازال خدام تما تقدر دير هاد البلاصه هادي ديال ايسي بلا ما تعمر لا دات دو فان بيان سور. دونك سي سا نقدروا نديروها كاع بلا ما نعمروا لا دات. دونك هنا غادي دير لونتربريز مثلا ا بي سي ا بي سي. الوغ هنا لانتيتولي دو بوست كنتي ستاجير غادي دير ستاجير كنتي كونطابل غادي دير كونطابل كنتي كونترولور دو جيستيون غادي دير المهم سا ديبون مثلا حنا نديرو كونطابل كاع. اوكي ديسكريبسيون تقدر هنا توصف ستاج ديالك اولا ديك الخدمه ديالك امتى درتيها وفين درتيها وشنو تعلمتي شنو هما لي طاش اللي قدرتي انك تميتريزيهم من داك ستاج اولا من ديك الخدمه. عندك دي زوتر اكسبيريونس غادي دير اجوتي اون اكسبيريونس وغادي تعمر نفس المراحل بيان سور. اوكي بالنسبه لي لونغ هنا غادي تختار واحد لا لونغ مثلا يعني اللغه الام ديالك تقدر دير مثلا العربيه الفرنسي الاسبانيول تمازيغ الحيتان سي دو سويت. سوبوزون اختاريتي تمازيغ دونك غادي دير لا لونغ ماتيرنيل على غير المثال. هنا غادي دير مثلا العربيه غادي دير كورون. اوكي هنا غادي دير اللغه الفرنسيه سوبوزون دونك غادي دير بون مثلا. هنا غادي تزيد دي زوتر لونغ تقدر يعني غادي تكليك على اجوتي اون لونغ غادي دير اللغه الانجليزيه سوبوزون درتي بون تقدر تزيد اون اوتر لونغ مثلا يعني اللغه الاسبانيه. انت مويان فيها غادي دير مويان اسي دو سويت تزيد العدد ديال لي لونغ اللي متوفرين في هاد البلاصه بيان سور. دونك بالنسبه لابيغوتيك انت كتقن الوورد الاكسل لاكسيس الباوربوينت الا كنت كتعرف لهم غادي تكوشيهم كاملين سينو بلاش. مزيان بالنسبه لي كومبيتونس سبيسيفيك عندك دي زوتر لوجيسيال كتعرف لهم مثلا ساج غادي دير ساج غادي دير فيرغول غادي دير مثلا لاس بي اس اس غادي دير فيرغول غادي دير سفانكس فيرغول واخا ما يعطيوكش زعما هادشي هذا في الاختيارات. دونك سفانكس مثلا تقدر دير مثلا كونطا جي بي اس هذا غير مثال. اوكي دونك سي سا. الوغ عندك البيرمي ديال الكوندوير دونك عندك ا مثلا و بي دونك غادي تكوشيهم عندك سي عندك دي سا ديبون على حساب اين نوع ديال البيرمي عندك. بالنسبه لي زاكتيفيتي اكسترا بروفيسيونيل تقدر دير شي حاجه مثلا انت كدير لا ريداكسيون دي زارتيكل سور لو ويب اولا كدير المونتاج اولا كدير شي الماركتينغ ديجيتال كدير شي انشطه يعني خارج المهنه ديالك بيان سور. نورمالمون هنا كيعطيك واحد البلاصه انك تانسيغي اولا تاجوتي لو سي في ديالك سيتادير خاصك ديجا توجد السي في اون فوا انك تكليكي عليها غادي يعطيك انك تامبورتي السي في ديالك ولكن انا ما عطاهاليش واقيلا خصني اكtualiser لو سيت دونك ماشي مشكل. سينو اللي ما بغيتيش ما تعمرش هاد البلاصه هادي ما كاين حتى شي مشكل. هاد البلاصه هي والتصويره دونك راه واخا ما تعمرهمش راه ما كاين حتى شي مشكل بطبيعه الحال. الوغ دونك من بعد ما تسالي غادي دير فاليدي غادي تكليكي على هاد فاليدي هادي بيان سور وغادي يعطيك غادي يقول لك دونك يعني هاد المعلومات اللي ديجا درت انا راهم مخلطين يعني غير باش نوريكم داكشي علاش ما غاديش ندير فاليدي. دونك غادي دير فاليدي وغادي يعطيك واحد لانفورماسيون غادي يقول لك اودي سير لانابيك ديالك في الاقليم ديالك اولا في المدينه ديالك باش دير معاهم واحد لونتروتيان. هاد لونتروتيان ماشي غادي يسولوك على شي حاجه اكسترا اوردينير نو غادي يسولوك غير باش يتاكدوا من لي ديبلوم ديالك ومن لي زانفورماسيون اللي دخلتيهم هنا واش صح ولا لا. دونك يعني ملي غادي تكون غادي يعني لاجونس ديالك ولا لانابيك اللي كاينه في الاقليم ديالك غادي تدي معاك لا كارت ناسيونال ديالك لي فوتوكوبي او بيان لي كوبي ديال لي ديبلوم ديالك لي زاتيستاسيون ديال لي ستاج لي زاتيستاسيون ديال ديك الخدمه فين خدمتي اولا ليكسبيريونس بروفيسيونيل ديالك انسي دو سويت. اي وثيقه تقدر تنفعك اولا دخلتيها هنا تقدر تديها بيان سور باش يتاكدوا باش يكونفيرميو هاد المسائل هادو كاملين وغادي اكتيفيو لك الدوسي ديالك بطبيعه الحال. من بعد فاش غادي تسجل تقدر تجي
لهاد البلاصه اولا ترجع لاكاي وغادي تمشي للبلاصه اللي فيها كونيكسيون ولا غير هنا دير كونيكسيون ماشي مشكل. هنا غادي تكتب السي ان ديالك يعني لا كارت ناسيونال ديالك مع المود باس ديالك. هنا غادي دير اوكي وغادي يعطيك بزاف ديال لي زوفر دومبلوا يعني الا بغيتي انك تبوستولي لهم بيان سور. و سي فوز افي دي كيسيون هو لو نيميرو دو تيليفون ديال سونتر دابيل ديال لانابيك راه يعني هذا هو نيميرو دو تيليفون ديالهم تقدروا تسولوهم على اي حاجه بيان سور. الوغ جيسبر انكم فهمتوا هاد لا فيديو هادي. تهلاو و بون كوراج.